دابا سالينا شابتر 3 غادي ندخلو لشابتر 4 اللي هما لي بوستولات ديال الميكانيك كوانتيك. هاد الشابتر مهم بزاف حيت هو اللي غيكون لا باز ديال الخدمه اللي غتجيني من بعد. دونك كما قلت لكم الميكانيك كوانتيك فيها دي بوستولات ولا فيها القوانين ديال يعني انطلاقا من ليكسبيريونس كنحط البوستولا ما كنديمونطريش عليها. دونك نبداو بلي بوستولا انونسي دي بوستولا. اول بوستولا نيميرو 1 هي لا ديسكريبسيون دان سيستيم فيزيك. نشوفو كنديرو نوصفو واحد السيستيم فيزيك. هادشي ديجا هضرت عليه. à tout instant t0 اللي هي فيكس. l'état d'un système quantique est défini par la donnée d'un vecteur ket. يعني الا بغيت نعرف لي بروبريتي وما نشرح لكم هاد لي بوستولا غير بشويه باش تفهموني. دونك بغيتي تشرح ان سيستيم فيزيك خصك تلقى الكيت ديالو الفيكتور كيت. هاد الكيت هذا بحال اللي قلتي هي اللي فيها جميع لي زانفورماسيون على السيستيم ديالك. فيها اكس البوزيسيون ديالك اكس واي زد، فيها الانرجي ديالك، فيها السبين، يعني فيها بحال اللي قلتي هي لا كارت ديدونتيتي ديال السيستيم ديالك. دونك السيستيم ديالي غادي نوصفو. الا لقيت هاد الكيت هذا راني لقيت بزاف ديال فيه المعلومات كاملين، ولكن انا خصني نخرج مثلا الا بغيت غير البوزيسيون خصني نطبق لوبيراتور بوزيسيون، بغيت غير الانرجي خصني نطبق لوبيراتور هاميلتونيان، بغيت السبين نطبق لوبيراتور السبين. اوكي دونك هاد بسي فيها توت لي دوني ديال السيستيم ديالك وكتنتمي للاسباس ديال تا قلنا هو الاسباس ديال إلبار. La fonction qui va décrire le système physique formé d'une seule particule décrite par la position R هي هادي بسي دو R de T. دابا هادي فيكتور دوند، هادي راها فيكتور كما قلت لكم خصكم تردوا بال هادي فيكتور دوند وهادي لا فونكسيون دوند. وديما راني شرحت لكم شحال مره الفرق ما بين فيكتور دوند و فونكسيون دوند. المهم اللي بغى البي دي اف غادي يدوز للبي ان ساينس للباج ديالنا بي ان ساينس. تلقاو تما البي دي اف ديال هاد الكور، طلبوه لنا في الميساج ولا تلقاو تما. الا ما لقيتوش تخليو لنا ميساج نصيفطو لكم. دونك كما قلت لكم سي لو سيستيم اي فورمي بار بليزيور بارتيكول. الا كان عندي بزاف ديال لي بارتيكول دونك شنو غادي يكون عندي؟ يكون عندي بزاف ديال ار، يعني بسي غتكون فيها ار واحد ار جوج ار حتى ل ار ان. اوكي دونك هادشي راه باين ما ماشي شي حاجه. ولا بغيت نفرقها نكتب على شكل كيت. الكيت شنو كندير؟ كنا كنديروا الاسقاط على هاد لي بوزيسيون حتى ل ار ان. دونك ما عرفتش واش فهمتوا هادي. دونك انا راه ما كندير والو، هنا راه عندي بليزيور بارتيكول، يعني الا بغيت هذوك نوصف هذوك بزاف ديال لي بارتيكول خصني واحد الفونكسيون دوند تكون فيها لي بوزيسيون ديال لي بارتيكول كاملين حتى ل ار ان. وشنو قلت لكم كاين علاقه ما بين هذه وكاين علاقه ما بين الفيكتور كيت. شنو هي العلاقه بيناتهم؟ شنو كنديروا؟ كنديروا الاسقاط ديال الكيت على ار 1 ار 2 حتى ل ار ان. اوكي ندوزو دابا للدوزيام بوستولا اللي هي لا ديسكريبسيون دي غروندور فيزيك. دابا بقى نربطوا داكشي اللي قرينا في الاول مع الكوانتيك. toute grandeur physique اللي هي mesurable مثلا الانرجي هي grandeur physique اللي هي يمكن نحسبها est décrite par un opérateur. وهادشي اللي كنت كنقول لكم في الاول اي grandeur physique يمكن يوصفها بالopérateur. مثلا الانرجي شنو لوبيراتور ديال الانرجي؟ هو الهاميلتونيان هو اش، وهاد ا il agit sur l'espace des états epsilon. هو اللي كنت كنكتب لكم في الاول، كنت كنكتب لكم بان ا كينتمي مثلا لواحد ليسباس او. اوكي هاد ليسباس كنا كيتسمى ليسباس ديتا و لوبيراتور ا دو اتر اون اوبسيرفابل. علاش قلت لكم خص يكون اوبسيرفابل؟ علاش ا خص يكون اون اوبسيرفابل؟ حيت باش يعطيني، حيت قلت لكم الا طبقت ا على واحد لو سيستيم كاركتيريزي بواحد ليطا بسي كيعطيني واحد ا ان. اوكي قلت لكم هذا هو لاباري دو ميزور، اباري دو ميزور هذا هو ليطا ديال السيستيم، هذه هي لي ريزولطا دو ميزور. دونك هذا هو لاباري دو ميزور، هادو لي ريزولطا دو ميزور كيخصهم يكونوا لي ريزولطا دو ميزور. واش عمرك تلقى مثلا 3 اي في الانرجي كتلقى ديما دي فالور ريال، يعني خصني امبوزي عليها تكون ريال. الا امبوزيتي على لي فالور بروبر يكونوا ريال راه كتامبوزي على لوبيراتور يكون ارميتيك، ولا امبوزيتي على لوبيراتور يكون ارميتيك راه كتسمي هذيك الساعه كتسمي ان اوبسيرفابل، ما كيبقاش اوبيراتور عادي كيولي ان اوبسيرفابل. يعني يمكن له يوصف شي حاجه فيزيك. اوكي على سمينا اوبسيرفابل يعني يمكن له يوبسيرفي ليطا ديال السيستيم ديالك او اللي يمكن لك تعبر به ليطا ديال السيستيم ديالك. On fait donc par exemple l'énergie on fait correspondre l'hamiltonien H. Ok. Le postulat numéro 3 il y a résultat de mesure
يعني شنو كيقول لي la mesure d'un grandeur physique correspond aux valeurs propres ديال l'observable. هادشي اللي قلت لكم الريزولتا هي la valeur propre ديال l'observable. OK. Donc هادي هما les résultats de mesure correspond à la valeur physique puisque A est un observable. Les résultats de mesure sont toujours réels. Donc هادشي اللي كاين. دونك كما قلت لكم نعاودوها. قلت لكم A qui agit على واحد ليطاب سي كيعطيني une valeur propre à n. متفقين؟ يعني A شنو كيلعب A هو l'observable اللي هو قلت لكم كيلعب الدور ديال لاباغاي دو ميزور. واني في المات هذا كيلعب الدور ديال هذا راه اوبجي ماتيماتيك. واني في الفيزيك كيعني اباغاي دو ميزور. بسي هي السيستيم ديالك، بسي راه هي السيستيم ديالك. سيستيم يمكن يكون الكترون، يمكن يكون بروتون، يمكن تاخذ اي سيستيم كوانتي. و ان هما قلت لكم هما لي ريزولتا دو ميزور. اوكي. ار خصو يكون هيرميتيك يعني اوبسيرفابل. دونك هنا كاين هاد لي بوستولي بثلاثه بهم. هاد لي بوستولي بثلاثه كاينين في هاد الشيما هادي. دونك نتلاقاو في فيديو جاي نشوفو لي بوستولي جايين. تشاو تشاو.